السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. كاين بزاف ديال التمارين ديال المعلم في المستوى repère dans le plan في القناه، سواء باللغة العربية ولا باللغة الفرنسيه. تمشي لل playlist وغتجبدهم. كاين بزاف ديال النماذج ديال الامتحانات الجهويه، سواء باللغة العربية او باللغة الفرنسيه. هما تمشي لل playlist امتحانات جهويه وتفرج وجد من دابا. fonction linéaire، système، اي حاجة قلبت عليها ديال الثالثة اعدادي في ال maths، سواء باللغة العربية او باللغة الفرنسيه، غتلقاه في القناه. هذا l'exercice هذا ديال هذا الفيديو هذا مهم جدا، يقدر يتحط، والطريقة باش غادي تجاوب عليه ما عمرني درتها في شي فيديو. لذلك رأيت انني هذا النهار ندير هاد l'exercice هذا، وتبع معايا مزيان كيفاش تخدموا. اذا montrer que le point A، الاحداثيات ديالها، الاحداثيات ديال A ناقص 3 4، الاحداثيات ديال B 0 3، والنقطة C الاحداثيات ديالها 3 2 sont alignés. حنا كنعرفوا ان les points alignés، عرفنا، شفناهم في الدرس ديال vecteur et translation. كنشوفوا كيفاش نجبدوا هاد المتجهه عندها علاقة مع المتجهه الاخرى، لكن les points هكا بالاحداثيات كيفاش نبين؟ اذا هي راه نفس المنطق، نفس العملية ولا نفس القاعدة اللي كنطبقوها في الدرس ديال المتجهات اللي غادي نطبقوها نيت في هذا الدرس ديال repère dans le plan. انا عندي نقاط وعندي كيفاش نحسب المتجهات. اذا غادي نحسب المتجهه AB شحال، كديما تبقى ديرها، تحسب المتجهه AB الاحداثيات ديالها شحال، وتحسب المتجهه AC الاحداثيات ديالها شحال، AB AC، ولا تقدر تحسب BCB. المهم اللي غادي تكون واحد النقطة كتعاود في هاد الثلاثة هادي، AB AC، شنو هي النقطة اللي معاوده؟ A A، ولا BA BC، شكون هي النقطة اللي معاوده؟ B. ولكن ديما تبدا ب A، AB AC. غتحسب الاحداثيات ديال هاد المتجه AB وتحسب الاحداثيات ديال المتجه AC وتشوف واش كاين شي علاقة بيناتهم. صافي، وديك الساعتين اللي كانت بيناتهم شي علاقه، يعني راهم alignés. اذا شوف كي غادي ندير. اذا on a AB، متجهة AB الاحداثيات ديالها شحال؟ xB ناقص xA، هذا هو l'abscisse. افصل ديالها YB ناقص YA. صافي، alors الاحداثيات ديال AB شحال؟ وغادي نعوضو. دائما نعقلو الاحداثيات ديال المتجهه، الافصول ديالها كنديرو الافصول ديال B ناقص الافصول ديال الاصل، الطرف ناقص الاصل، دائما الثاني عندك تبقاو ديروا الاول. اذا xB شحال؟ ها هي 0، ها هي 0 كتعوضها، ناقص xA ها هي ناقص 3. اذا ناقص 3، ردوا البال في هذه مزيان. صافي، ملي كتكون عندك هنا ناقص، راه هنا الناقص، عندنا الناقص والناقص، ديرها بين قوسين. صافي، YB ها هي 3 ناقص YA 4. صافي، donc AB الاحداثيات ديالها شحال؟ 0 ناقص والناقص، الناقص والناقص شحال؟ هي زائد. إذا 0 زائد 3 هي 3، 3 ناقص 1 هي ناقص 1. دابا حسبنا ديال AB، شنو غادي نديرو؟ نحسبو ديال AC. Et on a AC، الاحداثيات ديال المتجه AC شحال؟ xC ناقص xA، YC ناقص YA، xC ناقص XA، YC ناقص YA، دائما الطرف ناقص الاصل. Alors AC الاحداثيات ديالها xC، وكنعوضو xC هي 3 ناقص XA، اذا ناقص 3. صافي، فونا ديالنا YC 2 ناقص YA 4. صافي، دابا باينة. Donc AC الاحداثيات ديالها شحال؟ 3 ناقص 3 هي 3 زائد 3، ناقص في الناقص هي الزائد، حيت هاد القوس كيعني ناقص الضرب. إذن 3 زائد 3 هي 6، 2 ناقص 4 هي ناقص 2. دابا وصلنا لهنا، شنو خصك دير؟ خصك تخرج AB. ولا AC غادي تضربها في عدد وتعطيك الاخر. اذا شنو كدير؟ كتمشي تشوف هاد اوف وهاد الاوف. عندي هاد الاوف 3، هاد الاوف 6. اذا هاد 3 هادي الا ضربتها في 2 غتعطيني 6، وهاد ناقص 1 الا ضربتها في 2 غتعطيني ناقص 2. اذا AB الا ضربتها في 2 غادي تعطيني AC. اذا donc AC شحال غادي تعطيني؟ 2 AB. صافي، حيت 2 الا ضربتها في 3 في AB غتعطيني 6، 2 الا ضربتها في ناقص 1 غتعطيني ناقص 1 ناقص 2. اذا هنا خرجت داكشي اللي كنكون كنقلب عليه منين كنا في الدرس ديال المتجهات والازاحه، ان واحد المتجهه وعندهم واحد النقطة مشتركة كتساوي المتجهه الاخرى عدد. Donc alors A, B et C sont alignés. صافي une fois كتخرج لهادي، حيت ان هاد A كتعاود هنا وهنا راهم alignés. علاش alignés؟ علاش من كنخرجوا لهنا كنقولوا alignés؟ حيت AC كتساوي AB، المتجهه AC كتساوي 2 المتجهه AB، يعني هاد المتجهات عندهم نفس المنظومة. نرجعوا للاساسيات ديال تساوي متجهتين، جوج متجهات الا كانوا متساويين اش كيعني؟ عندهم نفس الاتجاه ونفس المنحى. عاد المنظومة هنا في جوج. اذا نفس الاتجاه اش كيعني؟ كيعني ان المستقيم AC والمستقيم AB متوازيين. اذا المستقيم AC والمستقيم AB متوازيين، واذا كانوا متوازيين وكيشاركوا في نفس النقطة يعني راهم نقاط alignées، يعني راهم جايين في واحد في مستقيم واحد. هذه هي الطريقة باش تبقى تبين les points alignés، les points alignés انطلاقا من كما كنشوفوا les coordonnées ديال les points. هذه هي الطريقة. partager مع صاحبك باش تعمل فائدة. خصاتك شي حاجة في هذا الدرس خليها في التعليق. Fonction linéaire، fonction affine، système، équation d'une droite، كلشي داكشي كاين في la chaîne، ومازال نزيدو معكم شوية بشوية نزيدو les contrôles numéro 2 semestre 2. اذا داكشي اللي بغيتيه نحطو لك في الفيديو الجاي خليه لنا في التعليق. شكرا جزيلا والى اللقاء.